السلام عليكم، مرحبا بكم المشاهدين والمشاهدات. نتمنىكم تكونوا بخير على خير في احسن الاحوال. حبابكم وصحابكم كلشي يكون لاباس. كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ بطيت عليكم هذه شحال ما شاركتش معكم فيديوهات. راه عندي الراجل مهرس من الرجل وما لاقليش كي ندير نصور، ودوك غادي نشارك معكم هذا الفيديو ديال القليه. بسم الله، نبداو على بركة الله. ها هو غادي نحمرو هنا حتى يتحمر ونخويه، نوريكم الطريقة كيجي. هذه هي القليه، هي الطريقة ديال القليه. حتى يتحمر اللحم في القلب. راني دايرة كمية كبيرة باش ندير به الزميت. هذه هي الطريقة ديال القليه اللي كانوا يديروها زمان. كنا برا في العربية نقليو على النار، ودوك راني في ال village حنا نقليو على البوطه. هي راني دايرة كمية كثيرة ديال القمح حتى نلحق هادشي كلشي، وغادي نوريكم ثاني الطريقة منين نطحنه. غادي نطحنه غير في الرحه ديال اليد، ما غاديش نطحنه في الرحه ديال. ها هو راني كملت هاد الكمية ديال القمح حتى بغيت ثاني نطحنه في الرحه، ونشارك ثاني معكم كي ندير نصاوب الرحه، وكي ندير نطحن، وكي ندير نغربلها. ونتمنوا هذا الشيء يعجبكم وتعاونوني بالجيمات والكومونتيرات. والسلام عليكم.